السلام عليكم عشاق صفحة أملاك بلادي. اليوم جبنا لكم واحد البقعة أرضية اللي فيها 400 متر محفظة خالية من المشاكل. هاد البقعة هادي كتواجد في حي بوعزة اللي كيقلب على راحة البال وعلى ال calme. البقعة هي هادي عندها جوج واجهات، الواجهة الأولى هي هادي حتى ال poteau، الواجهة الثانية غادا حتى ال poteau الثاني اللي ليه. وبخصوص ثمن البيع اللي كيقولوا في هذه البقعة هذه هي 30 مليون سنتيم قابله للتفاوض. البقعة جاية في حي بوعزه في مدينة سبعيون قرب مكناس، وجاي وحاليا غادي يطلقوا من البني. كيقولوا بان حاليا جاي لها زعما باش تطلق فيها البني. 13 deux faces 13. وبخصوص هذه البقعه اللي عندنا 400 متر، عندنا جوج بقع اخرين فيها وحده فيها 113 متر وحده 114 100 118 119 بالجهة الاخرى اللي مليح داك الديور اللي كتبان لك من هذيك الدار بجوجهم 23 مليون. واللي بغى معلومات اكثر يتواصل معنا على الرقم التالي 07 54 86 23 96. واللي بغى يتواصل معنا على الخاص مرحبا. السلام عليكم.